يقول عمر السامعين يقول يا حسرتي بعض الرجال اللي يعد من الرجال، يا حسرتي بعض الرجال اللي يعد من الرجال، ابو عيال وفكره اصغر من فكر بعض العيال، يحسب ان المرجله حرمه وسيارة ومال، المرجله شيء نبيلة من العلوم ثقالها. وان جاك يزمر ويهرج تلقى سنة الهرجة انا فعلت، انا خذيت، انا عطيت، انا هنا، ومقلبه لاش وضلوعه هم وغبون وعنا، ولا ركنها تركته من جالها لجالها ضعيف همه وانهرج انه يضحك له ضعوف، وغيره يجره بالحكي كانه يجرجر له خروف، اللي معه اذن سمع واللي معه عين تشوف، انا شنيت المعمله من شنيتي عمال. زمن غريب وكل ما به في نظر عيني غريب، الناس بارت والنوايا سود والناتج عجيب، يا طيب النية حذاري ألف مرة من القريب، وكل يوجه موجته ويشوف حسب رسالة، ما أدري من النعمة وما للناس في بعض احتياج، كل يحاول من رفيقه بالزعل يلقى خراج، لكن لك الله لو نعود الوقت ثورة العجاج من الرفيق اللي وقف بدبارها وقبالها، أمس الرفيق مع الرفيق ببندقه في راس ريع، واليوم بارت يا رفيقي من حسد رفقي تبيع، والحمد لله ما لحقنا وقت شالح والفداع، إن كان جتني في الظهر ما شفت لك مثقالها. المرجل أحسن من ورثنا عزته من الأولين، فعلا ينوم اسما فعل ويأيده شرع ودين، والجيدة يعنالها والغانمة للغانمين، لكن لي وجهة نظر والحين بشرح حالها، فاني صدقت بهرجتي فقول رجال من صدوق، واني كذبت فقول كاذب، يا عبيدي لا تسوق الحق. ومن قال يسلم، فاني صدقت بهرجتي فقول رجال صدوق، واني كذبت فقول كاذب، يا عبيدي لا تسوق الحق ما منا زعل، حنا تحت والحق فوق، والناس تلقى بالجزاء يا ناس حسب اعمالها. المرجله في نظرتي مع شايبك ويا العجوز، لا تعقهم ثم برهم عساك بالجنة تفوز، بيع الثريا بالثرى في نظرة الجاهل تجوز، ووسط القبر منها عليك اللي دفن من جالها. والمرجلة في نظرتي أخوك عونك عزوتك، اقبله لا ترضى عليه ولا تحده خزوتك، ولا تغتصب حقه عبط ولا تحده نزوتك، على الغبينة والطمع وقت العصر برجاله. أخوك عضك فدوته ما يملكه كفك حلال، لا تكسره لا تخسره لا تحرجه تو الرجال، لا يفرق بينكم كبر الطمع وقل مال ودنيا بدونك يا الاخو يا شين توك فالها. والمرجله في نظرتي يقول خير ولا لا تقول، ولا استمنى من حسد اللي مع غيرك يزول، ولا من اعراض البشر غيبه وبهتان تنول، ولا النميمة تهتوي وتموت في نقالها. والمرجله في نظرتي اذا جاك ضيفك فكر معه، واللي عليك واللي من الناس وعليك الحق تعزمه عزمه، والجار تحفظ جيرته ولا تدور محرمة، والناس ما تحكم عليها بس من اشكالها. والمرجله في نظرتي عند الرفيق قدر الرفيق تقدره، تاقف اللي يحتاجك معه ونحذرك لا تحدره، له الاولى والثانية والثالثة ومصدره للشرهه اللي من نطق حط بيده احبالها. والمرجله في نظرتي قدر النسيب الثمنه، والمرجله في نظرتي قدر الخويه زد بلوفه، اعذره ودمح زلته ولا تجيله منقفه، فان كان زل وزادها على النقا اقول له كفى، الله غني عن الجمل والحمله وجمالها. والمرجله في نظرتي حق النسيب الثمنه، والصدق ما له من ثمن ما فيه عذر وسمنه، قد قالها من سبقني مشقر على الراس وصنه، جد العيال وخالهم وهنا مرة وعيالها. والمرجله في نظرتي بنت الرجال تصونها، لا تسبها في اهلها في شكلها في لونها، لا تحسب انك خدتها معاهم يبغونها، اما حياتهم بالرضا ولا الطلاق اشوارها. والمرجله في نظرتي مشمت واضحك بالرجال، مؤمن بان اليوم حاله باكر الدنيا بحاله، لا اطمع بكثر الحرام وقانع اللي بقل الحلال والرحمة اللي ملولي حظيظ من هنا لها. والمرجله في نظرتي عند الخطا احسب المن قبل الخطا وقت الخطا بعد الخطا وشث من شان واحد فاليمن كرمتنا كل اليمن، ولا يجازي كبارها باللي جنت اطفالها. والمرجله في نظرتي لا صار في الدعوة خطا، فسلومنا ما بيننا معروف مخذوع عطاء، عند الرجال العارفة شر واللحى خير وسطا، والحق يفرض عرفها باللي يريح بالها. والمرجله في نظرتي ما عن نقي طبعي نقي، ما غش مخدع ما انقلب ولا اعتذر ولا اتقي، واللي رحل الله رحل واللي بقي بامره بقي، والاجواد في وقت العسر اكيد ترخص مالها. والمرجله في نظرتي مع اللعين اقلب لعين، السن بالسن القضاء، والعين اللي راحت بعين ما دون قطة، بالحلوق اللات فلات اليدين، والناس بالناس ابتلت والله يصلح حالها. دروب المراجل واجدة، لكن بقول وبختصر، ما به قصير الا وطا، ولا طويل الا قصر، واللي معه فكر الرشيد وحس واذان وبصر ما ظل درب المرجله وابن دباره قالها. وسلامتكم.